بيكم من داخل محافظة الدقهلية مع أسرة الطالبة نيرة طالبة العريش اللي خضعت لابتزاز أدى إلى وفاتها. هنعرف التفاصيل من عمها، هيحكي لنا إيه اللي حصل بالظبط. كلمنا عن نيرة. يرحم. معاك محمد الزوبي، عامل متوفي. نيرة بنت اخوي، يعني يمكن انتوا سمعتم او اللي داير شغال وعارفينه، من اجود الناس في الادب والاخلاق. انسانه كانت صايمه، راحت طالبه العلم وراحت تسعى العلميه في العريش في الكليه، واثناء اللي حصل في الحادث كانت صايمه، قعدت صايمه 3 ايام، حافظه القران. ازاي بقى يقولوا ان انت في حد بحافظ القران وانتحر فكر انتحار؟ لما انتوا سمعتوا خبر انتحارها صدقتوا ان نيرة ممكن تنتحر؟ لا طبعا، انا بقول لك حافظه القران، واحده طبعا بتصلي وعارفه خالص ربنا. تعزينا لحضرتك، ربنا يصبركم يا رب. الله قال لا، الله يسلمك. نيرة الكل بيتكلم عنها وعن اخلاقها وان هي كانت صايمه. اتفضل. انا بقول لحضرتك اخلاق ده بنتي، انا مش عارف اخلاق بنتي. كلمه الادب والاخلاق، صلاه، صوم، حافظه القران. طب يعني دي ازاي تنتحر؟ ما الخبر تحركتوش وقت وصلكم ازاي؟ وفاتها ليه؟ ما هو احنا كنا هناك. قول ما لي في البدايه تحركتوش وقت حضرتك. وفاتها بان هي ممكن تكونوا شاكين في الطريقه اللي ماتت بيها، وان هي والله والدها برضك كان هو اللي راح يجيبها، وكان طبعا الوالد طبعا العاطفه والاضطرابات، وطبعا احنا ارياف، واكرام الميت دفن وبتاع، قلنا نشوف الدنيا في ايه وندفن، وبعد كده نشوف حقها الدنيا حضرتك معانا. تقرب لها ايه يا فندم؟ انا عمها. البقاء لله. الخبر وصلنا، اتصلت ابوها كان متصل بقى الساعه 5 قبل الوفاه بما فيش حاجه الساعة بسيطه. 5 اه يعني كانت دار صايمه، بينها حوار بينها وبين والدها علشان يطمن عليها بتطمن عليها كالمتابعة كالعادي، كالعادي اليومية. متابعها عادي، حكت له على والدها أي وكده. مشكلة حاصلة أو هي خاضعة المشكلة أو بتمر بمشكلة أو أي حاجة تنم عن تفاصيل الجريمة اللي احنا وصلنا لها دلوقتي أو عرفنا عنها؟ لا كانت والدتها، كانت هي متابعه معاها، بس ما اعرفش حكت لها تفاصيل ولا ما حكتش، بس هي ما حكتش لوالدها ولا حاجه. هو كان بيكلمها الساعه 5 بتطمن عليها كالعادي. وكانت فعلا صايمة؟ كانت صايمه فعلا، ده كانت كانت صايمه بقى صايمة. 3 ايام. التحقيقات اللي اتفتحت في الموضوع ممكن تكون وصلت لإيه؟ ممكن تكون وصلت لإيه؟ الله إن اعلم بقى. فعلا ما في فعلا ورا موت نيرة شيء متعمد، ولا هي من الابتزاز اللي خضعت له ومن ما انا المشاكل بقول اللي لك خضعت واحده ليها؟ حافظه القران عمرها ما تنتحر. يعني انتوا قولي ان انت بتستبعدوا فكره لا ممكن الانتحار. سممت، لكن الانتحار ده صعب، مم. استحاله. مم. واحده هتنتحر، واحده عارفه ربنا هتنتحر ازاي، واحده حافظه القران هتنتحر ازاي، واحنا عارفين تربيه بنتنا واثقين منها. الله يرحمها، الله يرحمها. أنا الله شايفة يرحمها ويسامحها. هنا كل جيرانها وأهلها بيتكلموا عن تربيتها وعن أخلاقها الراقية اللي سببت لهم الصدمة وقت معرفة الخبر، وإن محدش كان يتخيل إن هي ممكن ما هو ما حدش يتخيل الصدمنا، لان لا تربيتها عارفين. تسمح ولا بقول لك حافظه القران وعملته كم يعني مره. يمكن حتى الان شايفين. لا ما فيش موضوع الانتحار ده خالص. امال حاسين ايه؟ حاسين ان هي ده تسمم، ده حاجه فعل فاعل طبعا. ان بنته يعني. كلنا والله في صدمه، مش كلنا، ما هي بنتنا كلنا، بنت البلد كلها. اكيد. يعني حتى مدرسينها بيتكلموا عنها كلام يعني المدرس اللي كان بتحفظ الفاظ. عنده قران في الجامعه بقى يعيط في الخطبه، يقول ده حافظ عنده القران كم مره، واتصل بيه عشان تكمل القران كله تاني. طب بالرغم ان هي في كليه اه ومتفوقه. قولي هي في كليه ايه؟ كليه البيطريه. طب بيطري. طب طب بيطري بيطري في يعني العريش. جامعة متفوقه. العريش. متفوقه جدا. مم. الحمد لله. اخر مره حضرتك شفتها امتى؟ يعني قبل حاله الوفاه دي حوالي 10 ايام. زيارتها اخر كانت بانتظام؟ لقاء كان دار بينك وبينها كان ايه؟ زيارتها هنا كانت كنت بانتظام؟ بتواصل معاها لان انا شغلي برضك خارج مش هنا، فكنت بتواصل معاها بالتليفون وعن طريق النت وكده، وكانت وقت الامور تلقي ماشيه. حضرتك الخبر، يعني انا عارفه ان هي كانت صدمه بالنسبه لك. طبعا. كلمنا عن الجنازه بتاعتها. لا الجنازه والله مصوره فيديو، مم. يعني متهيألي الجنازه دي ما حصلتش لسه في قالوا لنا هنا في البلد احد الناس قال لنا كانت حاجه. زفه عروسه ما كانتش طبعا جنازه. كانت عروسه فعلا مم. والله، كانت فعلا عروسه، والله يرحمها ويسامحها. نيرة عندها كام سنه؟ 18. 18 سنه. آه. بنت جميله، انتشرت صورها على موقع الفيسبوك والكل بيعزيكم طبعا. خالص تعزينا لحضرتك وللاسره البقاء كلها لله. وربنا يصبركم. احنا عندها بنتمنى اخوات؟ بس من القضاء المصري ونزاهته ان هو يقف معانا
في الازمه اللي احنا فيها دي. استمعت طبعا اللي انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي، والموضوع أثير ازاي وبدأ التحرك منه ازاي، ان هي خضعت لابتزاز صعب جدا جوه الكلية، وأبلغت كمان وكيل الكلية، والموضوع كان في نطاق تم الجامعة، التعتم ورغم عليه. ذلك لم يتم حل المشكلة. وانتم ما حسيتوش هنا بتواصلكم معاه، سواء والدها او والدتها او حد منكم، ان هي اصلا بتمر بمشكلة؟ هي حاولت زي ما هي ممكن تكون حاولت تتعامل مع الناس دي هناك، تخلص نفسها من نفسها، لان هي محترمه جدا وخجوله ومش عاوز، ما بتحبش مشاكل وما بتحبش الكلام ده. لكن طبعا الله اعلم ايه اللي حصل هناك، الابتزازات بقى بتاع الزمايل او بتاع ومش عارف ايه انتوا وصلكم ان هي راحت مكتب الوكيل الكليه واتكلمت معاه في المشكله، وان بيتم ابتزازها بصور صعبه. اتكلمت معاه قال لها ايه او كان ردوا عليها ايه؟ قال لها احنا مش قد الست دي او مش قد الناس دي البنت دي اللي هي مم. ما جابلهاش حق ولا بس باطل يعني. بس طب يعني ما رسالتك اعرفش ليه ايه دلوقتي ده لو هو كليه ازاي. سامعك؟ رسالتك ليه لو هو فعلا. سامعك دلوقتي، لو انه يعتبر كده المشكله لو كانت اتحلت وقتها ما كانش رسالته له ان وصلت هو ما لكده. ينفعش مدير كليه اساسا، ما ينفعش، دي اسمها فوضى. عاوز المفروض كل راعي مسؤول عن رعيته. حاسس ان هو قصر. اثر هو ما عملش حاجه عشان اثر او مم. طول، هو ما عملش حاجه اصلا. مم. ده الواحد لو بيستنجد واحد بره خارج الكليه هيحميه. هل رئيس الجامعه تواصل معاكم؟ لا طبعا. حد من مفيش الجامعة حد من تواصل؟ الجامعه لا اداره الجامعه خالص لا تواصل خالص معاكم ولا خالص عزوكوا ولا اي حاجه؟ خالص ولا في اي حاجه. مم. حسيت ان في شيء من التعتيم، ان بيحاولوا يقفلوا الموضوع؟ طبعا. طب قيل او انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي ان تم تهديد الاب لو اتكلمت انت مش قدهم، ده ابوها ظابط او كذا. هل الكلام ده حصل؟ ما اعرفش حاجه عن الكلام ده بصراحه. طب البنت كانت حكت لكم على اللي بيحصل لها هنا؟ هي البنت ما رضيتش تحكي، هي البنت مم. كانت مسافره عاد وفي كليتها ما رضيتش تحكي. الحوارات اللي حصلت دي كلها كان بينها وبين زمايلي، مم. واتفاجئنا بالموضوع ده بقى. وبعد طبعا الدفنه حصل حوارات زي ما انتم شفتوا كده، واللي اتنشر واللي بتاع، وده كله احنا مش شاغلين دماغنا بوه اللي اتنشر ده. احنا زي ما قلت لك، احنا نزاهه القضاء واثقين فيه، وباذن الله هيجيبوا لنا حقنا باذنك انت يا رب. تفسير حضرتك للي حصل ده ايه؟ كمجتمع، من جامعة لتلامذة لطلبة لزمالة، لابتزاز لحياة طالبة مشهود ليها عدم بالاحترام. رقابه للناس مستهترين في جامعه زي دي. رسالتك ايه من خلال الموضوع ده؟ اكيد عندك اكتر من رسالة عايز توجهها لإدارة الجامعة، عايز توجهها رسالة تانية لزمايلها اللي ما رعوش ربنا في التعامل معاها، لأنهم ما يمكن لسه يعني في مرحلة هقول واللي لك عنده ايه، شهادة حق ممكن هوجه يقولها. رسائل زميلي. انا كل اللي بقوله حسبي الله ونعم الوكيل. اللي عنده شهادة هوجه حق لزميلك ممكن طبعا في كده. يقولها. زمايلها عارفين المفروض اللي عنده تفاصيل. شهاده حق وحاسس ان حد مظلوم قدامه تسلم. ما يترددش. ده اللي أقصده، اصل ده ربنا اللي هيحاسبه، مش وكيل الجامعه اللي هيحاسبه، ده ربنا اللي لأن هيحاسبه الساكت عن فيه. الحق الشيطان أخرس. هو رئيس الجامعه اللي هيحاسبني، اما يشهد ده ربنا اللي هيحاسبني. أكيد. اخوات نيرة هي مالهاش الا اخت واحده حبيبتي الله يرحمها، بس، اصغر منها. لا اكبر منها. أكبر منها. هي الصغيره. ما حاولتش تتكلم معاها تكون عرفت حاجة عن الموضوع، او نيرة فضفضت معاها او اتكلمت معاها بالتفاصيل؟ الموضوع ده اصلا كان غامض والله، مش يعني. هي حبيبتي لان ما هي يعني الله في يرحمها. دماغها انها تحل مشاكلها مع زمايلها او الموضوع حاجات زي اللي بسيط لا بتحصل في يستدعي إن هي الكليه. تبلغكم. يعني زمايل في الكليه زي ما احنا كنا في مدارس وكنا في مم. بتاع، والناس كلها بتدرس وبتعمل بقى، المشاكل دي كلها بتتحل، ما توصلش للوضع اللي حصل ده والجشاعه دي. عاوزة نصيحة من حضرتك تسديها أو تقدمها لأولياء الأمور، هم سامعينك دلوقتي، لأن الناس كلها قلبها موجوع على نيرة. اولياء الامور باللي حصل لنا ده المفروض يشوفوا الجامعات الصح واللي فيها رقابه واللي فيها انتظام واللي فيها ناس تعرف ربنا يودوا بناتهم فيه تسلم. او الطلاب بتاعتهم فيه. تمام. بتطالب بإيه دلوقتي بعد ما تم فتح القضية وتم فتح التحقيق في قضية؟ طالب حاليا دلوقتي بحق بنتي، مم. ايا كانت اللي عنده لو يقدر يساعدني يجيبه، في وانا معتمد اعتماد كله على القضاء ونزاهه القضاء بتاع المصري بصراحه. عرفنا ان في زمايلها لحد الان عارفين تفاصيل تانية، لكن مرعوبين وخايفين يقولوا. اكيد سامعيننا، انا عايزاك توجه لهم رسالة كأب قبل ما تكون والد او عم نيرة. انا بقول لهم رساله، لو انتوا عارفين حاجه بما يرضي الله قولوه، هتحاسبوا عليها في الاخره مش في الكليه. ربنا اللي هيحاسبكم عليها، مش عميد كليه ولا اني ولا والدها ولا غيره، ربنا اللي هيحاسبكم على كتمان الشهاده الصح. تم لو لم استدعاء يكن 5 من زمايلها النهارده، كما تم وقف احد او والد البنت اللي كانت مسببه في الواقعه شروق، وتم وقفه عن العمل. هل يعني حسيتوا ان خلاص الحق هيرجع ان شاء الله؟ والله ده شغلهم بقى، هم شغل القضاء والكلام ده ما اعرفش. تمام. هو تم استدعاء 5 من زمايلها، حسيت كده ان ماشي. الموضوع هيتكشف تمام، وان يعني احنا معاهم، قول حسيت بايه؟ احنا نتمنى مم. احنا نتمنى
انا حسيت ان القضاء واقف معانا والناس كلها واقفه معانا، ونتمنى ان حقنا يجي. وقت ما إن لم ينتشر موضوع نيرة على مواقع التواصل الاجتماعي، وخصوصا بداية من هناك من جامعة العريش وأصدقائها اللي كتبوا على صفحات الفيس، وأصبح حديث السوشيال ميديا، كنت تتخيل إن ممكن موضوع نيرة يتفتح؟ ربنا ما بيسيبش حد مظلوم، ونعم بالله. ولو حتى هم ما نشروش كان ربنا هيدينا ثغره ان احنا نوصل لحق بنتنا. يعني على الرغم من الله الوجيعة يرحمها. شايفة خالص عندكم عظيم. ثقة يعني وطيدة جدا، لا اصل وثقة احنا بربنا سبحانه الثقه لان وتعالى. بنتنا كانت، يعني هقول لك ايه اكتر من ايام، كان هقول لك من اولياء الصالحين، مم. حاجه ما فيش بعد كده. حفظ القرآن، خلوقة. كله. صايمة ايوه باستمرار، كله. صائمة قائمة، وسامة طول السنه خميس واثنين والفروض اللي هي كده، يعني ما فيش. واستشفينا كمان من خلال طبعا الرسائل للأسف اللي انتشرت على السوشيال ميديا ان كانوا بيقولوا ان هي كانت بتصلي بيهم كمان قيام. ايوه قيام الليل، وكانت بتصلي وهي اللي بتصلي الامام بتاعهم وبتصلي. قراءة الرسائل اللي كانت مكتوبة او الشات اللي كان ما بين زمايلها في اللي الجروب اتنشر على بتاع مواقع الجامعة، التواصل. مش هو كل. انتشر وكل الصفحات يعني موجود. ما هو موضوع الرسائل والكلام ده هم بقى يحققوا فيها، انا ما طب انت عرفت هي اتغدر بيها ازاي او ايه التفاصيل؟ التفاصيل هم بيحققوا فيها برضه. مم. كل اللي انت بتطالب بيه قصاص العادل وحق ايوه بنتكم طبعا. يرجع لكم. احنا عاوزين القضاء يبقى قصاص عادل، ومش طالبين غير العدل، طبعا وربنا ما رضاش بالظلم. هي عروسة الجنة، بإذن ربنا الله. يا رب الله يرحمها. يرحمها ويتقبلها عنده الله من يرحمها. الشهداء شهيدة العلم. الله يرحمه. خالص تعزينا لحضرتك الله ولأسرة يخليك. نيرة.